بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن هو الحي القيوم. يا ملك يا مالك هو الحي القيوم. يا حنان يا منان هو الحي القيوم. يا هادي يا باقي هو الحي القيوم. يا خبير يا بصير هو الحي القيوم. يا رحيم يا كريم هو الحي القيوم. يا خالق يا بارئ هو الحي القيوم. يا وهاب يا تواب هو الحي القيوم. يا مصور يا مقدر هو الحي القيوم. يا معبود يا موجود هو الحي القيوم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعل لي ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا أحد يا صمد يا وكيل يا كفيل. يا كبير يا متكبر يا وكيل يا كفيل.
يا خالق يا بارئ يا وكيل يا كفيل يا مصور يا مفيد يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا منيل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا قادر يا مقتدر يا وكيل يا كفيل يا مدبر يا شديد يا وكيل يا كفيل يا مبدئ يا معيد يا وكيل يا كفيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين.